الشخص الأصيل لما تلاقي نفسك ما بتنكرش الجميل والمعروف ولسه شايل جواك فضل وإحسان معين حد عمله معاك، أعرف إنك إنسان أصيل. لما تلاقي شعورك تجاه حد ما بيتغيرش لمجرد خلاف حصل بينكو وما قلبتش الترابيزة عليه لمجرد إنه دخل معاك في عتاب ونقاش، أعرف إنك شخص أصيل. لما تلاقي نفسك لسه بتقدر وجود ناس معينة في حياتك مهما شفت منهم ومهما عملوا لأنك واثق من جواك إن ده من ورا قلبهم، أعرف إنك شخص أصيل. لما تتعود على كلمة آسف وحقك عليا وأنا مقصودش، وتتعود إنك تطيب خاطر غيرك وما تكسرهوش، أعرف إن أصلك طيب. لما تعترف بينك وبين نفسك انك اخطأت في حق حد معين وبتحاول تبين له انك فعلا متضايق عشان اللي صدر منك، اعرف انك اصيل جدا. لما تلاقي نفسك بتتعصب على حد بتحبه لأتفه الاسباب عشان غلاوته ما تتقارنش بحد تاني، اعرف انك اصيل. لما ما تنكرش فضل أكتر ناس كانوا جنبك في العسر قبل اليسر وتفتكرهم بالخير اللي عملوه معاك، أعرف إنك أصيل. كلمة حد أصيل كلمة مش سهلة أبدا ولا بتتشرح بالكلام. الأصل الطيب ده له نشأة وأخلاق وتربية. الأصل الطيب قوة مش ضعف، ويا بخت اللي بيزرع في أولاده إزاي ما ينكروش الجميل ويتأسفوا لما يغلطوا في حق غيرهم. خليك دايما ابن أصول وخليك دايما شخص أصيل.